والله شو ديما راهو الناس تلوج على المشاكل. فما بصراحة نقول بعض الصحفيين يحبوا دائما التفرقة ودائما يخلقوا المشاكل باش يبيعوا الجرايد نتاعهم بطبيعة الحال. تعرف حسني مبارك اللي انا ما نحبوش اش قال مرة؟ قال باش تضعف الصحافة انك تكثر فيها، كي تكثر فيها تولي كل واحد يحب يبيع. لكن انا نقول المصلحة تقتضي اليوم ان نكون وراء المنتخب، وانا وزير الشباب والرياضة. العلاقات راهي ما تدومش، نقول المصالح هي اللي تدوم، العلاقات مرة الفوق مرة اللوطه. احنا اليوم فما ناس ما تفهمش اني دائما نلوج على المصلحة، وراء المصلحة ما نشوفها لحد، وراء المصلحة. اذا فما خلل نقولوه، مش انتم عمركم ما تقولوا خلل، ديما تحبوا ال polémique. النجاح شنو هو؟ اعطيني انا كي نبدا وراء جامعه والجامعات الكل، انا يلزمني النجاح، يلزمني ننجح، وباش ننجح برؤساء الجامعات ورؤساء الجمعيات يكونوا متحدين ويخدموا، فما اهداف وفما برمجة وفما هذا. الجودو علاش ناجح؟ فما برمجة، هذا هو. معناتها ما عنديش مشاكل مع الاشخاص، الناس راهو انا هاك شفتوا معناتها ما نتكلمش، قلت الناس تتكلم فيا والناس تطلع في الصحافة، ما نتكلمش، ما عنديش. انا اهم شيء هو هذا المنتخب ينجح، انا الرياضة نتاعنا تنجح. انا عندي عديد المشاكل، ما عنديش دور خدام، عندي 850 جمعية، عندي دور الشباب، عندي 4 معاهد عليا، عندي عاطلين على العمل، مش كان كرة القدم. فما ناس انا دائما يستهدف المال العكر. انا نقول الصراحة نتاعي ساعات توجع، ساعات تقلق، لكن هذا هو التربية، بتاخذ كما هو.